السلام عليكم البنات، مرحبا بكم من جديد، فيديو جديد كيف العاده خفيف الظريف. اليوم المهم اليوم نشارك معكم سردين في الكوكوط كيف ما كتشوفوا قدامكم. المهم بعد ما كنكونوا غسلناه كنغسلوه كنحيدوا له السنسول، كنقيوه مزيان من الشوك وكنحطوه نيت في الكوكوط كيف ما كتشوفوا قدامكم كلشي واضح. المهم عندي في المقادير نص كيلو ديال السردين مغسول مزيان، عندي نص كاس ديال الماء ونص كاس زيت العود، وعندي مطيشه محكوكه وبصيله، هادو كيبقاو اختياريين صغيره كيف ما كتشوفوا ها كلشي قدامكم. المهم عندي واحد المعلقه كبيره د مطيشه الحك ومعلقه كبيره ديال فلفله حمراء ومعلقه صغيره ديال الحار، واحد شويه ديال الخل هو هزيتو، عندي هنا شويه الزعتر ورق سيدنا موسى والملحه صافي. هادشي اللي كاين في العطريه ديال الحوت. المهم في ظرف ربع ساعه كيكون واجد. هانتوما البنات كلشي كنديروه في دقه واحده. الفيديو راه واضح، نتمنى يكون مفهوم. او كتخلطوا يعني العطريه كامله وعاد كتزيدوا عليها الحوت. المهم نتوما الطريقه اللي بغيتو، انا درت هكا وانتوما ديروا اللي بغيتو، كيبقى لكم الاختيار. المهم صافي دابا غادي نخلط كيف ما قلت لكم، يعني تقدروا ديروا العكس. سمحوا لي راه الليل كنصور والظل ديالي واقف، حاولت ما امكن نصور العشيه ما لحقتش، فيها خير معليش. هانتوما البنات هكا صافي هادشي اللي كنديروه كنخلطوه مزيان. بغيتي تخلي تصبري عليه واحد شويه وتخليه حتى يشرب الشرموله ديالو معليش، بغيتي تسدي واحد الحاجه البنات، تتسدي عليه بعد لمده ربع ساعه فيها، ماشي تتصفر عاد تسدي ربع ساعه، لا ربع ساعه راها كافيه. والماء راه صافي هو هذاك نص كاس كافي. في هذه المرحله البنات راني نسيت الثومه غبره، راه حتى بدات تصفر وتفكرتها وعاد جبدته حليته وقلت عادي نشارك معكم كل شيء كيف ما كتشوفوا. المهم نسيت ثومه غبره، يلا راني غندير واحد نص معلقه صغيره. بالنسبه للثومه راه حتى هي كنصوبها غير في الدار صراحه، ما كنشريهاش. صافي غنخلط غير هكا بلا ما نقيس به بالمغرف. صافي تسدي عليه واحد شويه، واحد تشمي الريحه ديال الطياب وصافي. المهم انا راني قلت لكم ربع ساعه المجموع، ودابا صافي هو وجد معانا. كيبقى لنا غير الزيت، ما كتبقى لناش يعني كلشي كيطيب في دقه واحده. الزيت البنات واخا تشوفوا راه باين الزيت، راه زيت العود، زيت مزيانه يعني ما تخافيش منها، ما كتضرش الحمد لله. وهكا هو وجد معانا، نتمنى تجربوه وبصحه والراحه. تقدري ديريه بحال الشكل ديال المعلب الا بغيتي، بحال دابا ما ديريش داك البصله ومطيشه، انا كتعجبني فيه ديك لاصوص ديال البصله ومطيشه. وبصحه والراحه، نتمنى تجربوه وتردوا عليا. هنا راني حطيت غادي ناكلو. بالصحه والراحه.